السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملو توجور في لابارتي ديال لي رياكسيون اوكسريد، لابارتي 3. الوغ في لابارتي 1 كنا خدمنا لي كوبل اوكسريد العاديين، في لابارتي 2 كنا خدمنا في ميليو اسيد، وفي لابارتي 3 كنت قلت لكم غنخدمو في ميليو بازيك. يعني ردوا البال في ليكزيرسيس، راه سوا تيقولها لك دون مانيير ديريكت ولا انديريكت. سوا تيقول لك ميليو بازيك ديريكتومون، سينو راه تيقولها لك بطريقه غير مباشره. دونك نرد البال واش غنيكيليبري في ميليو اسيد ولا ميليو بازيك. الوغ بالنسبه لميليو اسيد الا كنتو عقلتو كنا تنضيفو اش بلس و اش 2 او. بالنسبه لميليو بازيك غيولي عندنا لو كوبل اوكسريد، دونك توجور لو كوبل اوكسريد. الوغ لي زيليمون اللي تنضيفو بالنسبه للميليو بازيك هما اش او موان بلاص اش بلس و توجور اش 2 او راه كاينه عندنا. دونك هادو هما لي زيليمون اللي تنضيفو بالنسبه للميليو بازيك. الوغ لا فورم جينيرال بالنسبه للميليو بازيك كيفاش تنكتبوها؟ تنكتبو اوكس بلس اش 2 او بلس لي زيليكترون غيعطيونا الراد بلس اش او موان. دونك هادي هي لا فورم جينيرال اللي تنخدمو بها بالنسبه للميليو بازيك. دونك عقلوا عليها. نعطيكم مثال. دونك ناخدو ليكزومبل نيت اللي خدمنا في ميليو اسيد. الا كنتو عقلتو بالنسبه لو بروميير كوبل كنا خدينا ام ان او 4 موان مع ام ان 2 بلس. دونك اشنو غنديرو؟ غنكتبوه سو لا فورم جينيرال. دونك ام ان او 4 moins plus H2O plus les électrons غيعطينا الراد اللي هو Mn2 plus HO moins. مزيان. الوغ الا عقلتو في ميليو اسيد كنت عطيتكم واحد لاسيس، قلت لكم راه تتسهل علينا وتتخدم لا بلوبار ديال لي كوبل. لا ميم شوز ميليو بازيك تاهي راه كاينه واحد لاسيس. الا عقلتو في ميليو اسيد قلت لكم تتاخد لو نومبر ديال الاكسجين اللي عندك هنا تتنقصو من هذا اللي عندك هنا، يعني 4 ناقص 0 تتعطيك 4. دابا بالنسبه للميليو بازيك اشنو تدير 4 ناقص هاد الزيرو اكسجين اللي عندي هنا وتضرب في جوج، يعني 4 ناقص 0 نضرب في جوج راه هي 8. اشنو تتجي؟ تتحط 8 هنا عند اش او موان ديريكتومون. عندك دابا شحال ديال لي او؟ 8 ياك، و 8 ديال لي اش. دونك اشنو غندير؟ شنو هو لو نومبر اللي غنضرب هنا في جوج باش يعطيني 8؟ دونك غنضرب في 4. وشوفوا دابا معايا واش لي زيليمون ايكيليبري او نو. ياك 4 في جوج غتعطيني 8 اش، ها هي 8 اش. عندي 8 ديال لي او هنا. شحال عندي ديال لي او هنا؟ 4 ديال لي او مع هاد 4 هي 8. دونك لي زيليمون هنا راه ايكيليبري. بالنسبه لام ان راه ديجا سي ايكيليبري. متفقين؟ تيبقاو لينا دابا تاني لي شارج. هنا لي شارج بالنسبه لاكس راه هو لو ميم نومبر اللي لقينا في ميليو اسيد. الا عقلتو في ميليو اسيد كنا لقينا 5 الكترون، راه في ميليو بازيك حتى هو راه خصنا نلقاو 5 الكترون. الوغ بالنسبه لاكس هنا عندنا ناقص 1، هنا عندي ناقص اكس. دونك ناقص اكس اشنو غتساوي؟ غتساوي بلس 2 هنا ناقص 8. 8 فوا ناقص غتعطينا ناقص 8. دونك شنو غيخرجنا اكس؟ دونك هنا 8 ناقص 8 زائد 2 هي ناقص 6. هادي غتمشي لهنا. المهم غتحسبوا اكس غتلقاو اكس يتيغال لا 5. هو لو ميم نومبر ديليكترون اللي لقينا في ميليو اسيد. دونك هنا غنرجعوها 5. الوغ نعطيكم ان دوزيام اكزومبل. لو ميم اكزومبل اللي كنا خدمناه في ميليو اسيد اللي هو CR2 O7 2 CR3 بلس. مزيان. الوغ غنكتبو بلا فورم جينيرال اللي هي CR2 O7 2 زائد شنو قلنا؟ تنضيفو H2O بلس لي زيليكترون
دوبل فلاش غيعطيني سي ار 3 بلس اش او موان. يلا لاستوس، شنو قلنا في لاستوس؟ ميليو بازيك تاخذ لو نومبر ديال لي زوكسيجين اللي عندك هنا تتنقصهم من هاد لو نومبر وتضرب في جوج. عندي زيرو هنا، 7 ناقص زيرو شحال؟ 7. غنضرب في جوج شحال غتعطيني؟ 14. غنحط 14 هنا، عندي 14 الاش. اشنو هو لو نومبر اللي غنضرب في جوج باش يعطيني 14؟ هي 7. خصكم تحفظوا جدول الضرب. دونك 7 في جوج غتعطيني 14. شحال ديال لي او هنا؟ 7 او و7 او اللي هي 14. ها هي 14 او. دونك راه سالينا مع لي زيليمون. اشنو بقى لينا؟ سمحوا لي، اول حاجه تنديروها هي تنيكيليبريو لي زيليمون من غير اش او او. دونك هنا خصنا نردو البال. شحال عندي ديال السي ار هنا؟ جوج. دونك هنا خصني نضرب في جوج. متفقين؟ الوغ تيبقاو دابا لي شارج غنحطو اكس هنا ونخدمو عادي. دونك هنا عندي ناقص جوج ناقص اكس اشنو غتساوي؟ جوج في 3 هي بلس 6 وهنا عندي ناقص 14. يلا حسبوا معايا. ملي غتحسبوا راه غتلقاو اكس ايغال 6. راه نفس لو نومبر اللي لقينا في ميليو اسيد. دونك غنحط 6 هنا كوم سا غنكون ايكيليبريت ليكواسيون ديالي. الوغ نعطيكم ان تروازيام كوبل باش نساليو به. نعتبروا لو كوبل دونك اس او 4 2 موان اس او 2. الوغ غنحط لا دومي ايكواسيون ديالي في لا فورم جينيرال ديالها. دونك اس او 4 2 موان قلنا تنضيفو اش 2 او بلس لي زيليكترون شنو غيعطيوني؟ غيعطيوني اس او 2 بلس اش او موان. يلا لا تكنيك لاستوس. دونك اشنو قلنا؟ لو نومبر دوكسيجين اللي عندي هنا 4 وهنا جوج. اشنو تنديرو؟ 4 ناقص جوج وتنضربو في جوج. 4 ناقص جوج شحال؟ جوج. غنضرب في جوج هي 4. غنجي غنحط 4 هنا. مزيان. شحال عندي دابا ديال لي اش؟ 4. دونك هنا غنضرب في جوج باش تولي عندي 4 اش. وحسبوا معايا دابا لي زوكسيجين. عندي 4 هنا وجوج هنا هي 6. ها هي جوج ها هي 4 هي 6. دونك سي ايكيليبري. مزيان. تيبقاو لينا دابا لي شارج. دونك لي شارج نخدم باكس عادي جدا. دونك اكس اشنو عندي هنا؟ عندي ناقص جوج هنا زيرو هنا موا اكس اشنو غيساوي؟ غيساوي ناقص 4. دونك اكس هنا شنو غتساوي؟ دونك ما غنحسبش. دونك هنا غتعطيني جوج. دونك هنا غنجي غنعوض بجوج. دونك دابا ليكواسيون ديالي راه ايكيليبري. الوغ بالنسبه لهاد ميليو بازيك راه تيتحط للناس ديال سيونس مات والناس ديال الفيزيك، واخا ماشي بزاف بالنسبه للناس ديال الفيزيك، مي ضروري خصنا نكونوا عارفينو باش نتفاداو حنا اي حاجه خلق لينا مشكل في الوطني ولا في لي كونترول. الوغ هادشي اللي عندنا في ميليو بازيك. عقلوا على هاد لا تكنيك. تدير هاد لو نومبر ناقص هاد لو نومبر اللي عندك هنا وتضرب في جوج. راه هاد لاستيوس تتخدم لا بلوبار ديال لي كوبل. نتلاقاو في لا كاتريام بارتي ان شاء الله اللي غنهضروا فيها على ليكواسيون بيلون. يلا تهلاو في ريوسكم.